أهلا بكم أصدقائي طلبة وطالبات الصف الأول الثانوي لغات. النهاردة إن شاء الله بناخد بارت 2 في درس Determinants في الألجبر. كنا في البارت الأولاني خدنا إزاي أقدر أجيب الفاليو بتاع Determinant 2 by 2 و 3 by 3. النهاردة هناخد شوية applications للdeterminants معانا في الماث. أول حاجة هو finding the area of triangle by using determinants. إزاي أقدر أجيب الاريا بتاع التريانجل باستخدام الديترمنتس. لو أنا معايا تريانجل اسمه XYZ ومعايا الفيرتكس X A, B ومعايا Y C, D ومعايا الفيرتكس Z E, F، أقدر أجيب الاريا بتاعت التريانجل XYZ بإن أنا أجيب الفاليو بتاع الديترمنت A. إزاي؟ طبعا أنتوا عارفين إن الاريا بتاعت التريانجل half times base times height، لكن علشان أجيب الاريا باستخدام determinants بعمل half determinant 3 by 3 3 rows و 3 columns. بحط في الفيرست رو الفيرست vertex A و B واحط 1، والسكند رو C و D و 1، والثيرد رو E و F و 1. الديترميننت دي بتديني البرودكت بتاع البيس تايمز هايت. لما اعمل الديترميننت تايمز هاف فهتديني الاريا بتاعه التريانجل. تعال نشوف مع بعض example. Find using the determinants the area of triangle XYZ where X -2, 3 Y 1, 2 Z 3, -4. أول حاجة بقول half وأكون determinants. بحط ال X -2 و 3 وأحط 1، أحط ال Y 1 و 2 وأحط 1، أحط ال Z 3 و -4 وأحط 1. وبعد كده بحسب الديترميننت وأعملها تايمز هاف. أدي الهاف زي ما اتعلمنا المرة اللي فاتت هفك بالنسبة للفيرست رو، يبقى بالتالي هشطب الرو بتاع -2 والكولوم بتاعها، يتفضل 2 و1 و-4 و1. 2 by 1 ب 2 minus 1 by -4 ب -4 minus بقت 4. الاليمنت بنزله بالنيجاتيف زي ما خدنا الرول بتاعت الساين المره اللي فاتت، وبشطب الرو بشطب الكولوم، يتفضل 1 و1 و3 و1. هنعمل 1 by 1 ب 1 minus 1 times 3 ب 3. بعد كده بناخد ال1 واشطب الرو والكولوم، 1 by -4 ب -4 دايما minus 2 by 3 ب 6. نحسب كل الكلام ده بالكالكليتر يطلع لي -8. هل في اريا تطلع بالنيجاتيف؟ اكيد لا. يبقى لو كانت الاريا بالبوزيتيف بسيبها بوزيتيف. طب لما تطلع لي نيجاتيف زي بقول له ان الاريا بتاعت التريانجل absolute -8 equals 8 سكوير يونت. يبقى لو طلعت بالبوزيتيف مفيش مشكله، بتفضل بالبوزيتيف، لكن لو طلعت بالنيجاتيف بحطها جوه ابسولوت عشان مفيش اريا ولا بريمتر يطلعوا بالنيجاتيف. طيب ممكن استفاد ازاي كمان بالديترميننتس؟ قال لي في نوت مهمه جدا. قال لي لو انت معاك determinant او 3 points حطيتهم في determinant وحسبت الديترميننت وطلعت بزيرو، معنى كده ان ال 3 points دول are collinear. يعني ايه collinear؟ are on the same straight line. يبقى لو انا معايا 3 points وجيت حسبتهم وطلع اي number غير زيرو يبقى دول non collinear. لكن لو انا حسبت الديترميننت بعد ما حطيت ال 3 points اللي هو بيسالني عليهم وطلعوا بزيرو يبقى ال 3 points دولت are on the same straight line are collinear. تعال ناخد example. بيقول لي by using determinants prove that x, y and z are collinear where x 2, 4 y 4, 6 and z 6, 8.
هنكون determinant نحط فيهم x و y و z. 2 4 ونحط ال 1. ال 4 6 1 6 8 1. تعالى نحسب الديترميننت ديت. هنحسبها with respect to first row. ادي 2 نكنسل الرو ونكنسل الكولوم يبقى 6 باي 1 minus 1 times 8 minus 4 نشطب الرو ونشطب الكولوم 4 باي 1 minus 1 times 6 plus ال 1 نشطب الرو ونشطب الكولوم 4 باي 8 32 minus 6 times 6 36. لما حسبنا الكلام ده كله الإجابة طلعت 0. معنى كده هوت إن ده مش ترينجل. لو ترينجل كان طلع رقم كان ليه يبقى ليه اريا. يبقى معنى كده إن ال 3 points دولت are collinear. ممكن أستخدم الديترمينانتس في إيه كمان؟ أقدر أستخدم الديترمينانتس إن أنا أحل system of linear equations. اللي عمل الطريقة ديت عالم اسمه كرامر. اتسمت الطريقة باسمه فبقت كرامرز رول. كرامر قال إيه؟ قال علشان تستخدم الديترمينانتس في حل system of linear equations أول حاجة حط الإيكويشنز ديت in the standard form. يعني إيه مستر الستاندرد فورم؟ يعني أرتبها. يبقى الإكس في الأول بعديها الواي equals الابسولوت تيرم يكون لوحده في الرايت هاند سايد. نفس الكلام ارتب الايكويشن الثانيه الاكس في الاول الواي بعد كده واحط الابسولوت تيرم في الرايت هاند سايد. بعد كده بجيب دلتا ودلتا اكس ودلتا واي. يا ترى مين هي الدلتا ومين هي الدلتا اكس ومين هي الدلتا واي؟ قال لي الدلتا هي الكوفيشنتس اوف اكس وواي. قال لي ان الدلتا هي النمبرز اللي قصاد الاكس والواي اللي هي الاي والبي والسي والدي بالساينات بتاعتهم. طيب مين الدلتا اكس؟ الدلتا اكس انا بشيل الاكس وبحط الريزلتس بحط الام والان وبسيب الكولوم بتاع واي زي ما هو ادي البي وادي الدي. طب ايه هي الدلتا واي؟ الدلتا واي بشيل الكولوم بتاع واي بحط مكانه الاجابات الام والان وبسيب كولوم اكس زي ما هو. هحسب دلتا هحسب دلتا اكس هحسب دلتا واي. شرط اساسي ان الدلتا ما تبقاش ايكوال 0. دلوقتي اقدر اجيب الاكس واجيب الواي. اجيب الاكس ازاي؟ دلتا اكس اللي انا طلعتها ديفايدد دلتا. اجيب الواي ازاي؟ دلتا واي اوفر دلتا. يبقى بالتالي السولوشن سيت اكس كوما واي. طب يا مستر افرض وانا بحسب لقيت الدلتا ديت ما طلعتش برقم طلعت بزيرو. يبقى معنى كده ان السيستم دوت either has an infinite number of solution or has no solution. لو وانت بتحسب الدلتا طلعت بزيرو معنى كده ان ممكن يكون عندها infinite number يعني two lines دول coincident او has no solutions يعني التو numbers او two lines دولت او two equations دولت are parallel. تمام؟ تيجي نشوف example. يلا مع بعض. Solve the following system equations by using Cramer's rule. x plus 3y equals 5 متظبطة يا مستر ومترتبة. 2x plus 5y equals 8. تعالى أول حاجة نكون الدلتا. مين الدلتا؟ آخد الكوفيشن بتاع x و y. الكوفيشن بتاع x و y هنا 1 هنا 3 هنا 2 هنا 5. 1 3 2 5. نحسب 1 by 5 minus 2 by 3 نيجاتيف 1. بعد كده بنعمل ايه؟ برافو اجيب دلتا اكس. ازاي؟ اشيل الكولوم بتاع اكس واحط مكانه ال5 وال8. 5 و8 3 و5. نحسب دلتا اكس 5 by 5 minus 3 by 8 24. نحسب دلتا واي
بنزل الكولوم بتاع x 1 و 2 وبشيل كولوم y وبحط الإجابات 5 و 8. 1 times 8 minus 5 by 2 بنيجاتيف 2. كده يا مستر احنا كونا الدلتا، كونا الدلتا x، كونا الدلتا y. طيب بحسب بعد كده x و y ازاي؟ برافو، اعمل دلتا x اوفر دلتا واعمل دلتا y اوفر دلتا. دلتا x اوفر دلتا تديني x بنيجاتيف 1، دلتا y اوفر دلتا تديني y ب 2. وما انساش اكتب السوليوشن سيت نيجاتيف 1 و 2. طب يا مستر انا عايز اتاكد، يبقى زي السنه اللي فاتت استخدم الكالكوليتر مود ايكويشن 1 وادخل الفاليو 1 3 5 2 5 8 هتطلع لي الاكس بنيجاتيف 1 والواي ب 2. طب يا مستر ايه الكلام دوت؟ طب ايه لازمته؟ ما احنا خدناه السنه اللي فاتت بطريقه ثانيه. قال لي ان احنا بالكرامر ممكن احل اي سيستم اوف لينير ايكويشن ان شاء الله يكون فيه n من المجاهيل. بيعلمنا في اولى ثانوي ان انا كمان ازاي احل ايكويشن من 3 unknowns. تعال نشوف example. Solve the following system equations by using Cramer rule. X minus y equals 5, z minus y equals 8, x plus y plus z equals 4. خلي بالك لازم اعمل arrangement لكل equation، ولو حد missing بحط مكانه 0. هنا x minus y 5. مين missing هنا؟ برافو، الزد. طيب هنا دي مش مترتبه والاكس مش موجوده، يبقى بعمل حسابي ان الاكس الكوفيشنت بتاعها بزيرو، بعد كده تبقى ماينس واي، بعد كده بلس زد. تعال نشوف هنكون ازاي الدلتا. بمسك اول ايكويشن، ادي الاكس الكوفيشنت بتاعها 1، ادي الواي الكوفيشنت بتاعها نيجاتيف 1، الزد مش موجوده بحط 0. الاكس حطيت 0، الواي الكوفيشنت بتاعها نيجاتيف 1، والزي حطيت 1. الاكس والواي والزد هم الثلاثه الكوفيشنتس بتاعتهم 1 و1 و1. تعالى نجيب الفاليو بتاع الديترمنت ديت. نشطب الرو نشطب الكولوم، ادي ال1 اهي. اتفضلي نيجاتيف 1 و1 و1 و1. نيجاتيف 1 تايمز 1 بنيجاتيف 1، دايما ماينس 1 باي 1 ب1. الاليمنت الثاني بغير الساين بتاعته بقت ب1. نشطب الرو اشطب الكولوم، 0 باي 1 ب0 ماينس 1 باي 1 ب1. طيب اخر واحده 0. 0 تايمز اي حاجه ب0 فمش محتاج اتعب واضيع وقت وافكها، فسبت الزيرو على طول. حسبت الدلتا هتطلع كلها بنيجاتيف 3. الخطوه اللي بعد كده دلتا اكس. هنعمل ايه؟ هشيل الكولوم ده كله وابدله ب 5 و8 و4. دلتا اكس بقت بالمنظر دوت. يلا مع بعض، ادي ال 5 نشطب الرو الكولوم، نيجاتيف 1 ماينس 1. نيجاتيف 1 بنغير الساين بتاعتها، نشطب الرو الكولوم، 8 ماينس 4. اخر element 0. 0 تايمز اي حاجه ب0. نحسب دلتا اكس، طلعت equals نيجاتيف 6. يلا نحسب دلتا واي. بشيل الكولوم بتاع واي، تحط مكانه ايه يا مستر؟ 5 و8 و4. نحسب الديترمنت ديت، ال1 بتنزل، ركز مع بعض، شيل الرو شيل الكولوم، 8 minus 4. second element نغير اشارته بقت نيجاتيف 5، شيل الرو نشيل الكولوم، 0 minus 1. third element 0 times اي حاجه equals 0. نحسب دلتا زد. هشيل الكولوم بتاع الزد وابدله بال5 وال8 وال4. 1 نشطب الرو والكولوم، نيجاتيف 4 ماينس 8. هنغير الساين بتاعت نيجاتيف 1 بقت 1، نشطب الرو والكولوم بقت 0 ماينس 8. ناخد ال5
نشطب الرو والكولوم بقت 0 ماينس 1 بقت بلس 1. نحسب ده كله على الكالكليتر هيطلع نيجاتيف 15. فاضل اجيب x، اجيب y، اجيب z. x عباره عن دلتا x اوفر x، دلتا x اوفر دلتا، و y دلتا y اوفر دلتا، وz دلتا z اوفر دلتا. x نيجاتيف 6 ديفايدد نيجاتيف 3 ب 2، y 9 ديفايدد نيجاتيف 3 بنيجاتيف 3، z دلتا z نيجاتيف 15 اوفر دلتا نيجاتيف 3 تبقى ب 5. يبقى السولوشن سيت 2 نيجاتيف 3 5. اتمنى ان انتوا تكونوا استفدتوا بحلقه النهارده. وقف الفيديو، امسك مساله حلها بايدك وراجع الستبس بتاعتك والانسر بتاعك على الفيديو. اشوفكم على خير والى اللقاء.